اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكان وتحليل اليوم عن اهم المشاكل التكتيكيه اللي ظهرت في مانشستر يونايتد في الموسم الجديد، واللي باستمرارها سيغادر أولي سولشاير الفريق مبكرا، وايضا قد يصعب على الفريق الوصول لدوري الابطال الموسم القادم. يلا بينا علشان نشوف كل التفاصيل. اول مشكله موجوده عند مانشستر يونايتد هي الصعوبه في بناء الهجمات، لذلك غالبا ما تلقاش خيارات تمرير متاحه امام حامل الكره، وبالتالي بيبقى في مشكله في الربط ما بين الدفاع والوسط او الوسط والهجوم. هنا حاله اولى من مباراه تشيلسي، وهنا الحاله الثانيه، ونفس المشكله اتكررت امام كريستال بالاس، وده بيرجع لعده اسباب، منها ان بوجبا ما كانش مركز اساسا في المباراه وكان بيتهرب من الكره وما كانش بيطلبها كتير من قلوب الدفاع. ماكتوميني عنده دور تكتيكي واضح وهو العوده للخلف بجانب ماجواير وليندلوف علشان يأمن تقدم لوك شاو في الجهة اليسرى، في حين لينجارد بيبقى غالبا منعزل تماما عن حامل الكرة لأنه مش اللاعب المناسب لمانشستر يونايتد في ذاك المركز. وهنا حالة تانية مكررة، مفيش حد بيطلب الكرة، بوجبا في الخلف، لينجارد منعزل، وحالة تالتة بتوضح نفس الفكرة. وأيضا أمام ساوثهامبتون مانشستر يونايتد ما كانش قادر يبني هجمات من الخلف، لذلك كنا بنلاحظ تمريرات عديدة طولية من قلوب الدفاع أو الحارس دخية. حالة أولى، حالة تانية، تالتة، رابعة، خمسة، وايضا في الشوط الثاني. المشكله الثانيه هي صعوبه خلق مانشستر يونايتد للهجمات من خلال عمق الملعب لما تكون الكره في ملعب الخصم. يعني هنا زي ما فيش حد بيطلب الكره من الوسط، وبالتالي بيبقى فيه غياب للربط ما بين الوسط والهجوم. وامام وولفرهامبتون ظهرت مساحات كبيره جدا بين خطوطهم الدفاعيه، المساحات دي كان لابد يستغلها لينجارد لانه هو صانع اللعب ومركز 10 في خطه 4-2-3-1، وبالتالي هو المسؤول عن صناعه الفرص وربط الوسط بالهجوم. ولكن لينجارد كان سيء في القرارات مع الكرة، هنا هو خيار للتمرير لكنه اساء اختيار اتجاهات الحركه، وبالتالي اتحرك بعرض الملعب مما سمح بعوده لاعبي وولفرهامبتون للتغطيه. حاله ثانيه، لينجارد خيار للتمرير لكنه اساء استلام الكرة وبالتالي افسد الهجمه. حاله ثالثه، لينجارد مش موجود اساسا علشان يربط الخطوط بين زملائه. وهنا حاله ثالثه، لينجارد في وادي تماما، يعني ماجواير معاه الكرة وبيحاول يصعد بيها لوسط الملعب وحد يطلب منه الكرة، ولكن لينجارد منعزل تماما. وهنا اكمال الحاله، لينجارد في وادي تاني خالص. وهنا حاله ثالثه، لينجارد طلب الكره في المساحه الخاليه ولكنه اتحرك بعرض الملعب مما سمح بعوده لاعبي وولفرهامبتون للتغطيه. وهنا حاله رابعه بتوضح دور الهجومي في ملعب الخصم، لينجارد استلم كره من بيساكا ولكن اساء تسديد الكرة. وهنا ايضا لينجارد بيطلب الكرة في المساحة الخالية لكنه اساء استلام الكرة وافسد الهجمة. وايضا امام كريستال بالاس، لينجارد خيار التمرير لكنه سيء في استلام الكرات وبالتالي بيفسد الهجمات على فريقه. وامام ساوثهامبتون ظهر لاعب بنفس اللي كان بيعمله لينجارد ضد وولفرهامبتون، هنا بيريرا بيتحرك في المساحة الخالية يطلب الكرة ولكنه يمررها على خط التماس وبالتالي افسد الهجمة. حالة تانية بتوضح بيريرا بيطلب الكرة بين الخطوط وبدلا منه انه يمرر لزملائه قرر انه يروح بالكرة لوحده على لاعبي ساوثهامبتون وبالتالي افسد الهجمه. وهنا حاله ثالثه، بيريرا بيتحرك في المساحه الخاليه لكنه في النهايه بيشوط الهواء وبيفسد الهجمه. المشكله الثالثه عند مانشستر يونايتد واللي بسببها الفريق بيستقبل هجمات عديده مضاده من الخصم، انه لاعبي الخط الامامي بيرجعوا ببطء كبير وبالتالي بيصدروا لاعبي الوسط. هنا حاله ثانيه، وهنا حالة ثالثة، وهنا الحالة الرابعة. بعد ما وضحنا 4 حالات أمام وولفرهامبتون بخصوص بطء لاعبي الخط الأمامي لمانشستر يونايتد في الارتداد الدفاعي، معنا كمان 3 حالات ضد ساوثهامبتون، الأولى، الثانية، والثالثه. طبيعي لما لاعبي الخط الامامي من مانشستر يونايتد يتاخروا في العوده والارتداد الدفاعي، هنا لاعبي الوسط هيكونوا مجبرين على التقدم للضغط وبالتالي هتظهر مساحات خلفهم ما بين الوسط والدفاع. وهنا الحاله الثانيه امام تشيلسي، نفس الثغره الدفاعيه ما بين وسط مانشستر وخط الدفاع اتكرر امام وولفرهامبتون. هنا الحاله الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه، والحالة الثامنة أيضا في الشوط الثاني. كلاكيت ثالث مرة أمام ساوثهامبتون، حالة أولى، حالة ثانية، والحالة الثالثة. المشكلة الخامسة اللي ظهرت عند فريق مانشستر يونايتد هو إنه لما بيقرر بيضغط بعشوائية وفوضوية وبالتالي بتظهر مساحات ما بين المجموعة المتقدمة للضغط من خلالها بيتوفر لاعب حر من لاعبي الخصم. ظهر ده بداية من مباراة وولفرهامبتون، هنا حالة أولى وهنا حالة ثانية وهنا الحالة
الثالثه. عشوائيه ضغط لاعبي مانشستر ظهرت ايضا في مباراه ساوثهامبتون، وهنا حاله بتوضح سهوله وصول ساوثهامبتون باقل عدد من التمريرات. هنا اللاعب بيطلب الكره وحر تماما ما بين 5 من لاعبي مانشستر يونايتد، ضربهم بتمريره، وبالتالي اصبح الفريق بسهوله في ملعب مانشستر. وبالرغم من تعاقد مانشستر يونايتد مع هاري ماغواير كقلب دفاع وارون بيساكا كظهير ايمن وتحسن دفاع الفريق، الا ان لازالت هناك مشكله موجوده في الاولد ترافورد سببها ليندلوف اللي بيسيء تقدير الكرات الهوائيه، خصوصا التدخلات والالتحامات مع الخصوم. هنا بيفشل امام كريستال بالاس في افتكاك الكره، وبالتالي سمح للاعب كريستال بالاس بالتقدم والتسجيل على مرمى ديخيا. من مشاكل مانشستر يونايتد ايضا سوء تعامله مع الكرات الثابته، وهنا بالرغم من تواجد 9 لاعبين من مانشستر ضد 4 فقط من ساوثهامبتون، لانهم كلهم عينهم على الكره ومفيش حد مراقب الخصم، وبالتالي هنا اللاعب بيسجل بعد ما تفوق ايضا على ليندلوف في التدخل والالتحام الهوائي. بعد ما حصرت اهم المشاكل التكتيكيه اللي بيعاني منها فريق مانشستر يونايتد، فانا بقترح على المدرب سولشاير اللعب ب 4-3-3 بوجود محور ارتكاز ماتيتش او مكتومن على الدايره للقضاء على الثغره الدفاعيه والمساحات اللي بتظهر ما بين الوسط والدفاع. ايضا وجود ثلاثي في وسط الملعب هيحمي تقدم الاظهره. ايضا تواجد ثلاثي في وسط الملعب هيجعل بوجبا بمستوى تاني تماما كما كان في يوفنتوس، وهيضيف اضافه كبيره هجوميه للفريق. وجود راشفورد وجيمس لابد من مساندتهم الدفاعيه للاظهره لكي يتحول الفريق ل 4-5-1 بالحاله الدفاعيه. وفي حال قرر سولشاير البقاء على ال 4-2-3-1، فانا بقترح وجود بوجبا كصانع لعب علشان يكون لاعب حر في ملعب الخصم، وبالتالي تقدر تستغل كل امكانيات بوجبا الهجوميه. وايضا وجود ماتيتش مع فريد في وسط الملعب هيساعد الفريق على بناء الهجمات، وايضا هيقضي على الثغره الدفاعيه اللي بتظهر ما بين خط الوسط وخط الدفاع، لان الاثنين بمقاومات دفاعيه افضل بكتير من بول بوجبا. ايضا لابد من مسانده راشفورد وجيمس مهما كانت التشكيله لاظهرتهم الدفاعيه.